يعني انا هسه وين؟ ببطولة كاس العالم. وين؟ بقطر. راح اشوفكم شيء مو بالخيال، يعني راح اشوفكم دريسات المنتخبات المشاركة اللي يلعبون بيها. شوفوا شلون الاناقه، الفرق شلون تلبس حلو. اول ما نجي بالمانيا، مع المانيا، مع المانيا، مع المانيا. تفضل، هذا المانيا، هذا اديداس، هذا المانيا. باوع، اوف المانيا، اوف المانيا، اوف المانيا. تفضل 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 عزيزي المشاهد، هاي يا دولة؟ ويلز. نعم، ويلز. هاي جماعة بيل، هذول ويلز. باع باع عزيزي المشاهد، تبع عليك، تبع. تعال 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 تعال، باع بلجيكا الجميل، باع الجد جميل بلجيكا، اوف بلجيكا. تعال شوف، تعال باع هذول مكسيكو. باع شلون جمال، باع شلون ماشي. كله اديداس، كله. كله شيء. اوه الله يا يابان، هذا مو باسيا، هذا مو باسيا. كله اديداس. هم الدول، هي الشركة تدفع لهم، هي الشركة تدفع لهم، واحنا نشق هدومك، لاعب جنون شق هدومك. باوع الشركات، باوع باوع باوع. تعال شوف، تعال شوف، تعال شوف، شوف باع الفرق هاي، باع الفرق، تفضل، باع الفرق اليابان. يعني معقول يا اخوان؟ يعني احنا نعرف عمك دول. انا مستعد يا اتحاد القدم، جيبوني انا اجيب لكم شركات مجانيه، تعطيك ملابس، تعطيك فلوس. ليش؟ شنو يعني هاي الدول تجيب يشقق الملابس؟ شنو هاي الدول يشقق الملابس؟ هاي ما عندك جميل ما بلجيكا، الله ما طلعه، هذا ما طلعه، وهذا مال مين؟ با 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 با، با. هذا مال اليابان، هذا ما طلع، هذا ما طلع مال اليابان ومال بلجيكا. اخ، احكي اكو اغنية حلوة المن هاي، تقول اريد احكي عليه، يقولون شو يقولون.